شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل. آه يا رب يا رب، يا راسي يا ميسي. صح لأمها تضرب فيه خميري وانا قايم نكلت على السعد متاعي على الصباح. ها بسم الله بسم الله بسم الله، اش فما لاباس؟ سامحني زينب سامحني، ساعة ما حبيتش نعمل حس بالعاني باش ما نفيقكش. وي سلومه والله العزيز فجعتني. الله غالب الله غالب، ماك تعرف والنهار في الصيام اليوم وانا ما زلت كيف اللي على اعصابي هكا ولا كيفاش، ونحس في روحي متدهشر على الصباح هكا. يحسب روحك مازلت ما فطرتش. يا زينب انت ما الحكاية كلها psychologique، ماك تعرف التعود يخلق الادمان، وانت مثلا ماك مدمنه على القمان مخر، كي سمعت الحس قمت مفجوعه. علاش؟ حكاية تعود. ميرسي يا عزيزي على حكايتك اللي تنعس، والله والله اذا تعودت جبت لي النوم. يا رب يا رب. دولندا صباح الخير. نهارك زين. اش عامل فيك النهار الاول نتاع رمضان؟ لا لاباس، انا بطبيعتي ما ناكلش ياسر في سير الايام، والصيام ما يتعبنيش برشا. صح عليك، انا الحق يتعبني، يصبح راسي يتلقلق على خاطر ما شربتش قهوة الصباح. ما يسالش، ايامات تو تستانس، وكانك على الماكلة كي تجوع عليك بالنوم. نالا تخليني نقيل، والكوجينه لشكون باش نخليها؟ جيب ربي نطيبوا شوية زوج جديدات. يا اخي قل لي، اسبوع لتوا ما فاق؟ لا لا، ديما الدكتور سليمان قالوا باش يعود يجي مخر ويشد البيرو العشية. صح لامو. لامي فضيلة. واش خص بك جات نالا تخليني نقوم نص النهار؟ صباح الخير. صباح الخير. عندي rendez-vous العشرة مع الدكتور. سي فتحي مش هكا؟ ايه. تفضل ارتاح، عادك بيجي الدكتور. قلت لك مازال بكري وانت تعاند معايا. لا لا مانيش متحرك من وين لما قابل الدكتور، بديت منكم من النصايح نتاعك. مالا مادام مازال ما جاي حتى client خليني نمشي. داد ولندا ربي معاك. شنو يا اخي؟ التوا وانت راقد، قوم قريب العشرة. يا ربي راني وليت نخدم نص النهار. سارة ما قالتلكش تلندا؟ مازلت ما شفتهاش. وليا سامحني صبرون كان فيقتك. راني ماشية. اي اسمعي خليني نرقد برك. ارجع ارقد. أوه، الباب فلت من يدي يا سبعون. يعطيني فجعتك. شوية برك ما نسألش، نعرف ماكش بالعاني. خليني نرقد عايشك. ارقد ارقد. واو واو ما عادش يعطيني، هاو كان نوم هرب تو مسخط علي انا. اللطف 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 بر اللطف بر. صباح الخير عم الباجي، شبيك تستلطف لاباس؟ جاب ربي النهار الاول نتاع الصيام. اش تقصد؟ لا لا حتى شيء، سلم على مدام جنات وقول لها رمضانك مبروك. سألني سي الباجي علاش هكا؟ ايش عملت لك؟ واش عملتك انت زاد؟ هكا هكا تنفض عليا في الغبابه على الصباح. يا سيدي سامحني ما ريتكش. كيفاش ما ريتنيش؟ ما هو قبل ما تطيش الوسخ نتاعك ثبت الاخرى شكون طلع في الدروج. ماني قلت لك مانيش بالعاني، اشنو زاد؟ تحب تقيد على حشيشه رمضان؟ يا راجل وسع بالك، راك راجل كبير وهذا ما يطلعش عليك. بالله يحلف لك مزروب والباقي تو نوريك شنو اللي يطلع عليا وشنو اللي ما يطلعش. حتى انت جاي مع الباجي. سليمان اشنو بيلت بالعشرة؟ باجي عايش خويا. هاي ما نبداوش. ها هاي صبح مانيش ناقصك. ومحش الزادة تهاك صايم رمضان على قاعدة. سيدي اللي يعيش معاكم وفي وسطكم يحشش حتى في الافطار راهو. لا انت خاطر معصاب. شو خوك انا سنة قررت باش نعدي رمضان في forme باش نولي نحل الحانوت على بكري. اغسل لي مش انشط من الافطار. اي باهي صحيت، هاتو نعلقوا لك شهادة في الحانوت. شهادة؟ اي شهادة المرمضن المثالي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير دلندا. صباح الخير دكتور. هذا السيد تاع العشرة؟ اي نعم. très très bien. هاي تفضل سيدي تفضل، مرحبا بيك. تفضل ادخل. خذ راحتك انا جايك. هات اعطيني ال fiche نتاعو. Oui. دكتور رد بالك منه، ظهر فيه عنده مشكلة كبيرة. Il est un peu bizarre. لا ما تخافش هكاكا، في شهر رمضان ال bizarre كله يولي normal. حتى تشوف حالات العجب. المفيد انا مريض كيف هكا يساعدني على الصباح، خليه فماش ما نفيق. اسبوعي اسبوعي حل. أوه يا ربي. شوف ايش بيك زاد؟ يا اخي ما علمكش بيا نخدم نص النهار. في بالي اما قلت كان على خاطري تولي تجي بكري شوية للبيرو، ما نحبش نقعد وحدي صباح. علاش زاد اش فما؟ البيرو موحش، كليونات خالتك جنات ما فماش، وخوك قال لي المرضى ال bizarres باش يكثروا في رمضان. يا بنتي فماش bizarre قدي انا راهو، بالاخص كي نبدا صايم وناقص نوم، تو سامحني عاد، سامحني خلينا نرجع نرقد. Bon قل لي سي فتحي، شبيني نحس بيك ياسر nerveux هكايا؟ ها؟ هذا الكل محشش على السيجارو؟ لا لا، بطلت الدخان عندي 6 اشهر، ما مش هذا المشكل دكتور. مانيش هو؟ تكلم تكلم ما تخافش. عندي مخي يحكي معايا. ها؟ كيفاه؟ عندي هكا كل صوت يزون في راسي ومخي ولا يحكي معايا. Bon. اي ومن وقتاش حسيت اللي مخك يحكي معاك؟ ملي بطلت الدخان. Bon، يلزمني تو نوضح لك حاجة قبل كل شيء. اللي يحكي معاك ماهوش مخك، اما ال subconscient تاع مخك، متفاهمين؟ تقصد اللاوعي نتاعي؟ لا لا، ما ظهر لي، على خاطر انا تعمقت في الحكاية وما ثماش كتاب ولا مقال يحكي على ال subconscient ما قريتوش. انا عندي حاجة اخرى دكتور. شنو هي؟ عندي هكا صوت يعكسني ويدخل فيا ونهار كله يصدق لي. ظهر لي وانت تعرف خير مني ال subconscient ماهيش هكا. شو اسمع، ال subconscient دوب روحه راهو عمره ما يعلي صوته على مولاه، وذاك علاش يعيطوا له ال subconscient. اما الصوت اللي تسمع فيه انت ما نعبر عليه بلغه كل يوم هو التوسويس نتاع الشيطان. ليه ما ظهر لي كان الشيطان؟ على خاطر انا كل ما نعمل حاجة خايبة مخي يقول لي علاش ما حقنيش. مثلا مرة أنا متعدي بالكرهبة وراه على حافة الكياس مراة حبلة مرصدة بقفة وشتات تصب عليها، استنى في الكار فتها ومشيت. شو؟ إيه؟ ما قلتلهاش؟ Justement هذاك قال لي مخي من بعد، شديت frein زدت شعرة دخلت فيها تاكسي ورجعت لها marche arrière. يا باي هنيتني المفيد كي رجعت لها. هبطت الشباك وقلت لها نوصلك يا مدام، شعلت فيا وفزعت عليا العباد وقالت لي تسيف العسول وتخلق في مراة حبلة. المثل بتاعك واضح واضح، اما حالتك نادرة. وشوف تويكا يلزمك توضح لي حاجات اخرين. شوف انا باش نسالك توا وانت تجاوبني، تقول لي انت اش تقول ومخك اش يقول، متفاهمين؟ فهمنا. بلا طلع به. شنو؟ تكلم في انا؟ مخي ما عجبتوش طلعه، اما انا حاضر، اسالني وانا نجاوب. سي باجي. انا جنات، يا مرحبا يا مرحبا، ان شاء الله رمضانك مبروك. يعيشك، انا ما جيتش على هذا. صار وانا قلت كي السبه لجنات جات تهني وتبارك بالموسم. ايه وانا جيت نهني فيك عشان اللي نفض فوقه الغبرة. باي فيسع جاي يشكي لك يا اخي، حتى في رمضان ما يسموش على السبه. انا عامك الصادق ما يهمنيش فيه، انا على الدروج اللي كل يوم توسخ فيه. انا نوسخ في الدروج؟ لا جنات، انا حالف باش ما نرمضنش. اما كما قالت ام كلثوم يظلمني للصبر حدوده. المفيد اني نبه عليك خاطر البلدية نبهوا عليا وقالوا لي البلاصة مسخ. هما نبهوا عليك تجي تنبه عليا. اي على خاطر كان مش الغبرة نتاعك ما يلازموش عليا باش نبيض البلاصة من برا. انا بالله بالله يا باد ربي، شنو توا شوية غبرة باش ترقش حيوط بلاص وتمسخوا ويزموا يتبيض. مالا قول لي زاد ناوية تزيدني حق التبييض في الكرا. والله فكرة وتوا نزيد نخمم فيها. الو شكون؟ انت؟ باهي توزينا ملسوخ. باهي تو كي نجي نجيبها فيدي. مانيش منرفز، قلت لك مانيش منرفز، لبس عليا. هيا خليني نخدم على روحي عادي. فريد مرحبا على السلامة، رمضانك مبروك. يعيشك ام فضيلة، شنو حوالك؟ وحدك جيت؟ كان جا معايا حد امي فضيلة نكركر هالمخزن الكل وحدي. علاش تعفي روحك؟ حط غادي، حط ولدي حط. لاباس؟ وقتاش جيت من البلاد؟ خرجت من الدار 5 متاع الصباح. هاي خذيت الكار 7، هي ملي وصلت من المحطة هاني جيت على رجليا. مرحبا بولدي، مرحبا، زارتنا بركة. وعلاش ما قلتليش راني بحثت الاسبوع يتعرض لك في المحطة؟ ما يسالش امي فضيلة، ما يسالش، المهم هاني وصلت. هاكا ذوكم قضيات بعثهم لك بابا علا رمضان، يسلم عليك وقال لك راه ما نجمش نجي. لا بالصابة بتاع المعدنوس. زايد معاه، ما يتفكرنا كان هو. هي عاد شنو احوال البلاد؟ الحمد لله. قاوة عمك شعبان تخدم اللهم صلي على النبي، قاوة الشباب تسهر لل11، وقاوة عمك بوجمعة بنى فيها comptoir بزليز وزاد لصق لها تلفزة في العيد. نجد فيك على القهاوي أنا، نجد على جيراننا وحبابنا. لاباس خالتي فضيلة الحمد لله. خالتك محبوب ماي بنت اخذت واحد يقرا معاها في الجامعة، وخويا شريف مش نزادت له بنيه وسماها شريفة. يا سيدي مبروك عليهن شريفه. امي فضيلة يا اخي مع عسلامة دكتورة. عسلامة. كرتوشه مش هكا؟ ليه اختي زينب هكا توا كرتوشه فوشيكا فوشيكا، تي راجلك خرجها فيا، تي كيفاش تنساه؟ يعطيك باقي شد صحيح في ولدي اللي سماك هالاسم. شنو خالتي فضيلة ديما تنغر على الاولاد؟ تنغر عليهم حتى من نساهم. قل لي مازلت عم في الفلاحة مع ابوك؟ فلاحة؟ تي لا يا بنتي انا فلاحة، قدمت استقالتي قومين بكري ما نجمتوش، وزيد ما تفهمتش انا والبقر حاشاك. توا عندي شهادة في الطبخ، ماني عملت تكوين ماني. انا هالتطيب نتاع الرجال ما دخلش المخي. بالعكس يا مي فضيلة، تطيب الرجال ساعات ابن من تطيب باش صنافه. ما هو الكل من سالي كيفك، ما تحبوش تطيبوا حتى تلزوا الرجال يدخلوا الكوجينه. سامحوني، قبيلة وانا متعدي من ال couloir رميت عوينه على الصاله، نلقى وحيده قنبلة قاعدة في بقعة السبوعي. يا اخي ما تقولوليش شكون؟ هذيك الكاتبة الجديدة نتاع سليمان ولدي، كانك على السبوعي مازال رقت في بيته، برا برا فيقوا تو يفرح بيك. مش كان نستناه في الصاله خير؟ ليه عاد قنبلة وفوشيكا ياسر علينا، رمضان راهو كان كناسي. شبيك اختي زينب؟ يا اخي ايش قلت انا؟ نقصد توا رمضان كما قلت انت، وكان نمشي نفيق توا اسبوعي وهو صايم يبداش بين نومين يسخيني ربيع دجاج، نمشي في غلطه. اوه يا ربي يا ربي، شعبت لها بص هون هز السكر بدا يتاهي وجهك الغرق داير بيا. شحب شكون؟ فوشيكا. نقعد ساعة أنا نستنى بس سيادتك تحل الباب. ويني ويني؟ ويجا ويجا يطلع انت وينك يا فوشيكا؟ والله توحشتك يا فوشيكا. قل لي فوشيكا وقتاش جيت؟ جيت للدنيا عندي أكثر من 35 سنة، نهار 5 يوليو عام. يا ولدي لازم تفرجيك نحكي اليوم وقتاش جيت. مازلت تمشي. وأنت باقي تكركر لتوا راقد. ولواش تحبني نقوم بكري؟ ايش عندي نعمل أنا؟ عليه؟ يا اخي ما عادش تخدم مع اخوك؟ لا ما زلت نخدم، علاش فما؟ مالا كليريتها قاعدة في الصاله، اش قاعدة تعمل غادي؟ غادي قاعدة تدلل، انت سيدي خويا جابها باش تعاوني، هي تخدم الصباح وانا من نص النهار التالي. توا فهمت عاد. ريت وجيك صبرت حتى زيادة الترقي. اسبوعي، لواش ما يكملش ياخذها لك خوك القنبلة؟ نعم بابا عندي قنبلتي واشب حتى من دلندا. اي اشب من دلندا؟ لا عاد ما تقوليش خاطب هيفا وهبي. اسمع يا سيدي على الواقع. انا هيفا وهبي كي تعرف المغنيات الشرق الكل ما يجوش في الشفرة من شفرات عين عزوز يا وي. ما شنو هي اسمك تعرق مليح بعد العجله. Donc انت كي بطلت الدخان العزيمة نتاعك تغلبت على الادمان نتاعك، والارادة اللي عندك عاونتك باش تنحي السواقر، لكن هوني شخصيتك تدخلت وحاولت تتاثر على مخك فماش ما يقنعك وترجع تتكيف. هاي ولات سوق ودلال، هذا الكل على خاطر بطلت السواقر؟ ماناش تتخيل انت. ترى نحاول قاعد نبسط لك توا، وماذا بيك تنحيك السيجارو اللي في يدك هذاك. هذا ها؟ اي هات لهنا هات لهنا، خليه عندي، وحاول نهار كامل اليوم تعديه من غيره، واذا كلمك مخك وقال لك طفي كلام الطبيب وخو سيجارو اخر ما تسمعش كلامه. كيفاش دكتور؟ انا ما نعمل كان اللي يقول عليه مخي. رد بالك مش ديما، فما زاد ال logique فما المنطق. وال logique باش تكلمني كي مخي؟ لا المنطق هذا تحس بيه سكوتي، اما لكن حقوقي صحيح ما يتكلمش، اما لكن انت يلزمك تسمع كلامه. تعبت. Bon, la séance d'aujourd'hui est terminée. نتقابلوا الجمعة الداخلة. عبارة تعدل السكرتير خذ rendez-vous وما تنساش باش تعطيها les honoraires نتاعي. بارك الله فيك دكتور. يعيشك في الامان. في الامان. ان شاء الله لاباس. Voilà ال séance الاولانية تعدات سلامات. صحيح انا صايم لكني في forme. Oui, voilà. Bien. الو دلندا، كان كملت مع السيد تعدى لي حاجتي بيك. ها؟ Oui docteur. دلندا خذ les notes هذوما حطهم في ال dossier نتاع ال patient اللي كان بحذايا. حاضر دكتور. اما دلندة تبارك الله عليها، مش هكا؟ شنو نسميوه دكتور؟ شكون اللطف؟ شنو وصلنا؟ نحكي على ال fichier؟ دكتوراه سميه دكتوراه. حاضر دكتور. زيد شدها بحذاك ما تخليهاش تمشي. دلندة. oui docteur. الكتيبة واضحة نتاع les notes؟ واضحة، ماني استانست بها دكتور. في ساعة طلع لها بطلحة، خليها تزيد تقعد. دلندة. oui docteur. اقعد شوية، مازال بكري. مازلت حاجتك بيا دكتور؟ مازالوا عندنا des rendez-vous اخرين؟ ال rendez-vous جاي بعد نص ساعة. très très bien، مالا خلينا نمشي شوية بحذا الباجي. يا خواف من مرتك، أو والرسمي ربي يجيبه، اللي حصيله مزعمك في الطبابير. وين هالقال باجي رايض روحك ماكش مرمط. باجي هيش شبيه وجهك اصفر وانت داخل بعضك. باش نحكي لك يا باجي، باش نحكي لك. تعرف من قبيلة وانا نسمع في اصوات غريبة في بيرويا. ايه بعد نخدموا في بلاصة واحدة صحارى، بالسيف بيرواتنا تطلع مسكونة. ايه يا باجي يظل لي فيك السكر، انت مش وصل لك مليح لمخك. كان نقول لك الصوت هذايا ها نسمع فيه في وذني. يا راجل حكاية فارغة، هذاك الشيطان يوسوس لك، ما يرمزم كيفنا زاد هو. جا ربي يا باجي فك عليا من الحكاية الفارغة، قالوا الشيطان وما الشيطان. انت تقول حكاية فارغة وانا نقول لك اللي الشيطان قاعد يدور في الطاقم تاعنا مصباح مسيب خلقه بكل ومكبش فيا انا. يضر لي فيك انت بديت تهتري والسام هكا طلع لك. ما تقوليش سام ومانيش مرمضه. انت مالها هاني من قبيلة وانت تحكي لي على الشيطان. نحكي لك على الشيطان على خاطر 6 مليار دوات من البشر ما تغلبوش عليه، تعرفش علاش؟ على خاطر لاهي بيك. لا، على خاطر خايفين منه. وابدا بيك انت. اي نعم، انا خايف من الشيطان. مش normal، تلقاه نهار من نهارات جاي باش يصلح عندك حاجة وغشيته. شنو سي الباشا؟ باقي بلفته حتى في رمضان يا راجل. شبيك يا سيد داخل فيا فردس؟ ما قلت لي السبتار تصلح. البارح ما دورش القصعه. تلقاه الشيطان هذاك كبش في القصعه باش مات وصل منها خيط. خويا برا امشي اقضي قضيتك ورجع لي قبل المغرب اتون شوفوا لك سيدي. باهي سيدي هاني ماشي ونرجع، والمرة هذيا يتصلح على قاعدة. يا ذنوبي كيما نختاني. ها ايه يا حسرة على الصغر، تعرف لو كان نلقى نعطي شطر كرشك يا اسبوعي ونرجع لايامات زمان. ايش باش تعمل الايامات؟ باش تعمل restaurant في البلاد؟ restaurant في البلاد؟ انت لا يا راجل ما تمشيش، انت تعرف اللي غادي اللي يشري خبزه من الكوشة يروح حاشم، خلي عادي اذا يفطر البرة من داره. بلا باش ترزيك ترجع تفلح مع ابوك واخوك؟ انا اخوك ضربان المسحة ما نقدوش، بدني على قده تدلعها تغلبني. وزيد عندي حساسية من ريحه الجرد وصوف العلالش، يا عاد قلت ندبرش خدمة في تونس. شنو بابا؟ فوزيكا باش تولي بحذانا هنا في تونس؟ اي وين باش تسكن؟ قل لي ساعة، أنت تشخر في الليلة؟ يا باشا شنو هذا اللي عامل فيها شيخ وناصب وفي فورمه وكالمه سعيد بيلت وفات لك الزينيتود. والعباد تخلي الواحد رايض يبداو يقرقشوا في المشاكل من الحيوط واللي تمسوا تسمع حسه. تعرف نهار اليوم عملت 3 عركات على الصباح. شيء طبيعي على خاطر الصيام صعيب ياسر، يفشل بدنيا ويتعب نفسانيا. نشدني انا نقول لك ها اش عملت في ال panne؟ مش عندي ما نعمل، ال panne ولا طلعتها. على خاطرك على اعصابك وبدنك ناقص سكريات، ماك تعرف السكريات همين ياسر في التوازن نتاع المخ، وزيد نقص في الكافيين نتاعك القهوة يا خويا، اكل قهوة يا باجيك الريحة نتاع القهوة، ونقص في النوم، اش يعملوا؟ يعملوا تشنج عصبي ظرفي ما يعبر عليه علميا ها بالخلايق الفاسدة. زيد على مرمتي سي الدكتور، كان باش تقعد تمقص عليا نهار كامل خليني نسكر الحانوت ونهج وما نرجع كان نهار الثامن من العيد. هكا هكا يا باجي هكا، تخلي خوك وحده ها. وانا على شكون باش نشي ندردش. هاي تعرفش كيفاش بجبوج، هاي نكملوا خدمتنا تويكا ونهبطوا نعملوا دولاشه قبل شقال الفطر، اش قولك؟ لا يا خويا انا خلاقي في صباطي، وزيد نشوف العوج بتاع الشارع والغشه نتاع الحوانت لما يصير فيا. يزي يا راجل يزي، وسع بالك وكبر قلبك. هاتو نهبط انا وياك مصلي على النبي لك ال marché central، راي تبارك الله كل خيرات مبزعه فيه وريحه الحوت. بعد نطلعوا نهج جمع الزيتونه، نشريو شوية قطايف، مقروض، شوية لبن، دقله وذنين القاضي للسهريه. وبعد من غاديك نتسرس بوطون نمشيو للرسالين، ناخذوا الفلفل بر العبيد وك الترشي والهريسه العربي هذيك وك الزيتون الاخضر المفرشخ هذاك. زعما نلقاو ملاوي. بربي قل لي الشيطان قداش يخلص فيك؟ اسمع خير دلد. توا صباح الخير، نسيت بكري كي سكرت الباب في وجهي. باهي سامحني، ما تغشش عليا، ماك تعرف ناقص دوم وزيد اليوم صباح جيعان. هيا باهي عطي قدم لك صاحبي هذايا بتاع الصغرى فريد شهيرة فوشيكا دلندة شهيرة ددو. نتشرفوا مدام. مادموزيل. ها؟ مادموزيل. هذا التبذير في رمضان اللي حكى عليه الدكتور حكيم. ولتوا ما زلت مادموزيل. وين الرجالة يا اسبوعي؟ مكثرهم يصبحوا راقدين. انا يلا شاف كوجينه ومتخرج من التكوين المهني، اللعب لا مع القومين بكري. تعرفوا شيك حتى لازمني نعملوا ذا التكوين المهني وناخذ شهادة ونولي قوم بكري. ددو سيدي خويا متفاضي فوشيك حاب يدخل يسلم عليه. لا لا ماهوش هوني، مشي حذا الباش يا وجهي. هيا بيه اقعد اقعد استنى اقعد استنى من لابو فيجه باش تعملها له. خويا هاي تفضل معايا. نعم. تفضل معايا يا اخي شبيكم؟ اي لا لا نتفضل معاك وين تحب انت. يلا يعني رجع لك صحوبه. يا سيد هذه عزه الخطيبه نتاع اسبوعي. هذه عزه؟ هذه عزه تحكي لي عليها؟ اما بعد العجنه ظهر فيها خمرت شوية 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 شوية. نتشرفوا ولا عزه؟ وبيك يعيشك يا اخي. شكون السيد؟ يا اخي ما عقلتوش هذاك انت صاحبي بوزيكا. برا برا برا، وانا نقول منين نعرف هالوجه؟ يموك اللي جاك العام. يعطيني مشي في بالك ليا عندنا انا. انت بنت السحاره جارة خالتي فضيلة. اي انا شنو تبدلت مش هكا؟ من ناحية تبدلت زين زينت، أما مخك ظهر لي بحاجة. نعم؟ إي مادام رضيت بسي اسبوعي خطيب، مادام مخك بحاجة. المشكلة اللي أنا واسبوعي مانيش مخطوبين رسمي، أما باش نعملوا الفاتحة ليلة 27 كي نكتب. تقول انت في يدك 26 يوم باش تخمم فيهم. خمم العزة، خمم خمم وربي معاك. شنو فوشيكا؟ اش تعمل هوني يا ولدي؟ وقت جيت؟ جيت في وقت غفلة كما تعرف. ضامر كالعادة. شفت؟ اما لتونس عندي يا دوب ساعة. هيا باهي باهي. الوالد واخوك لاباس؟ الحمد لله. والبلاد لاباس؟ حسب ما يحكيو الحمد لله. سيدي خويا فوشيكا جا لتونس راهو يلوج على خدمة هو باش يرسكي بحذايا ايامات. ابو يا باهي. مرحبا مرحبا. والجماعة في بالهم؟ اي الوالد وخويا بالطبيعة في بالهم. لا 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 لا، نقصد امي ومرتي اش قالوا؟ خالتي فضيلة قالت لي مرحبا بك، واختي زينب ما قالت شيء. ابو هذيك زينب مرتي ونعرفها، مادام ما قالت شيء مادام موافقة. حسيلو مرحبا بك في داركم. سامحني توا عندي مريض جايني، اتو نتقابلوا من بعد في الدار. ها وي الركشه. عزه يا عزه، واه خوين مشيت؟ يا عاد بابا سني وقال لي فريد زرعت قلوب البطيخ. وش قلت له ودي؟ قلت له سامحني يا بابا راني قلقت نقشته. يا والله فوشيكا. عزه يا عزه. كرهتيني، نسيت روحي نانا باش تشوم لي نهار، حتى لو كان جيت يا عزة جيتش. هاني جيتك يا نانا. شي حريقك صعدي وعلى ايامي. عزة استنى، اسمع دخلني معاك تو نسلكها لك. كيفاش؟ يا بنتي دخلني واسكت على روحك. تبعني وربي يستر. مش تبهت عليك التحليق في الصالة؟ لا نانا كنت في الصالة نحكي مع مع شكون؟ معايا انا client. هي نحكي مع ال client هذا. وشكونه هذا؟ انا صاحب اسبوعي وسي سليمان، جيت نعدي بحذاهم ايامات. هاي بيه، هاي تفضل، مرحبا، تفضل اقعد. وانت برا شد كوجينتك. لا عاد خالتي جنات، كيفاش شد كوجينتها؟ تي هي مسكينه تمدح فيك وتحكي لي عليك وتقنع فيا باش نجيك لهنا باش تشوف لي، ماذا بيا خليها تقعد تسمع انت باش تقول لي انا. باهي على كيف. هاي قدم لي روحك. اسمي فريد وشهرة فوشيكا. فوشيكا، اسم الله العظيم، فوشيكا. اي فوشيكا، انا مولود عام يجي بالك نسيت عامش مولود. اما واحد وينسى عمره. اي استنى هاي ايوه هاي. يا ودي انا نسال فيك على عمرك، ما قلتلكش وريني تصويرتك. شفت معلاني كي كنت صغير انا. ما تبدلتش كي كنت صغير كيما توا. والله طمنتني، يعطيك الصحة، خاطر انا راني نخاف ياسر من الكبر. آية قداش تعطيني عمر؟ نعطيك عمر 25 سنة. لا مالا 30 سنة. شنو مالا قديش؟ تو كي نفكر عماش مولود تو نقول لك. هاي قص واحد انا. ياي قصينا. سامحني ساعة، سامحني. اي وكيفاش نعقدها انا؟ معناها انوي في قلبك اللي انت تمن بالكارتة وباللي باش تقولوا الكارتة. الكارتك تتكلم؟ اسكتش انت ولا تو خرجك. لا عاد خالتي نجاة كيفاش تخرجها؟ عاد هي مسكينه الطفلة اللي عندك تبارك الله عليها، تعرف هي اللي تشكر فيك وقنعتني، لو كان مش هي شكون كان يقول انا باش نجي نهار ونقف قدام دقاز؟ اي يا بابا حدك حد المسكره. ايوه، اولا انا ما اسميش نجاة، اسمي جنات. ثانيا انا مانيش دقازه، انا عرافه. ثالثا اما تحكي لي شنو هي مشكلتك ولا سامحني لبرا، راني ما نحملش تفدليك. باهي ما تخشش خالتي جنات. شوف انا مشكلتي هي الخدمة. باهي توا نشوف لك قدرة ربي تلقى خدمة. فيسع زين. مش مشكل، أنا مش مزروب على الخدمة، عندي رمضان كامل نحب نركش فيه، يا من حيال بعد العيد. نانا علاش ما تشوفلوش على أموره الأخرى؟ أنا هي أموره الأخرى؟ أموره العاطفية. العاطفية. أكاك لو كانت تقعد تشوف من هنا الغدوة كان تلقى شعرة بتاع ريحة لنسة، أنا مستعد باش نعطيك كاس نوبل بتاع العرافات. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم. شنو تحب زاده؟ شنو سي سليمان؟ لا يزي امك وخوك وزيد صاحب خوك؟ ها؟ شكون مازال باش تجيب تسكنوا معايا اخر في الدار؟ تحكي على فوشيكا؟ تو هذه عامله منها قضية هذه. يلا اولا هاو باش يقعد بحذا السبوعي، ثانيا زوالي مسكين وابوه كان صاحب الوالد نتاعي الله يرحمه، محسوب تربينا مع بعضنا. en plus الحكاية كلها provisoire. Provisoire؟ انا ما يخوفني كان ال provisoire. تيزي يا زينب تيزي، نهايرين ثلاثة حتى يلقى خدمة. هكا مسهلها الخدمة. يا بنتي طفل عنده دبلوم في التطيب، ما تعرفش اللي الهمهمه ماشية برشا عندنا. تقول لي مهندس ولا طبيب ممكن يستنى شوية. ما كثر ربي كان الوتله والريستورونات والوليد عاقل. والله تعرف نتصور اللي انت وياه تتفاهموا مليح. ما هي ذيك هي مشكلتي انا، اللي نتفاهم معاه من داركم بعد نهارين نلقاه ساكن معايا. تقصد في الاسبوعي؟ لا نقصد فيك انت. Bon. انت مشكلتك واضحة مع النساء، ما تعطيش جنب للمراة. تقول بالعكس، هما اللي ما يعطيونيش لا جنب لا جرد صباع نحط فيه خاتم، اما normal مش مشكل. عزه. اما لاباس تو كي نولي cuisinier معروف علاش كون نرضى؟ انا هي المراة اللي تقول لها على راجل يهناها من القضية والكوجينه والتطيب، مش تسمى العز. إمالا بابا برا دبر خدمة وكي تترسم اجا تو نشوف لك. d'accord ولا خالتي جنات، مالا موعدنا بعد العيد. هاي قداش لازمك؟ انا ناخذ على الكليونات 30 دينار. وكي يبدا واحد كيفي انا هكا جار ومحسوب نسيب. والله ايش باش نقول لك، هي تباركه ما يسالش، هي 25 برك. 25 برك هذا اللي بي صار انا ما قلتلكش. اش قلت لي؟ ان شاء الله خير. اللي انا بطال. ما تخافش ما تخافش خالتي جنات، قدرة ربي تو كي نخدم ورجل اموري نخلصك. اسمع يا بابا، يكون في علمك اللي انا ما نخدمش بالكريدي. لا لا ما تتغششش، هو باش يسكن بحذانا وين عنده هارب. هاي هاي بالك نخلصك في العيد، كان هكا دبرت مسايد مهبه normal. مهبه؟ هسه هزوا هزوا، خرجوا عليا، تخرجوا عليا قدام قريب يطلع راسي، تخرجوا عليا. اخويا تفضل معايا نوصلك. اي نوصلك البيت راجلك ان شاء الله بجاه سيدي بومنديل. هيا شايه طيبة اختي جنات. شايه طيبة؟ منين باش تجيني انا شايه طيبة منين؟ ها بعد وليت نشوف الكريدي. يعطيك لا يزيد، دخلت لها تريدو في مخها وزدت كملت ما خلصتش. مش ايش بيكم تيتو لاباس؟ لاباس، جاب ربي معايا فوشيكا منعني من شوها هي بيدها. الحاسيلو وحدك. علاه؟ اش عنده عمل سي زوبر فوشيكا بتاعك؟ شنو ايش عندي عمل؟ تعرفوا ال paille بتاع الجازوز؟ حطيته لها في وذنها يوب وشربت لها مخها. فهمت؟ ما فهمتش. كالعادة هذاك علاش ما تنجمش تبرد لي على قلبي من نانا كيف وشيكا. عزة ايش احكي لي شو عملتوا؟ ددو اسمع، كان يطلع هو اللي عاود رجع الا ما نكبش فيه حتى يخلص. سارة هو انت عزامة خالد جنات. يسلمك. جيت في ساسر خالد جنات، كان صاحبي هذاك فوشيكا، ها عمل لك حاجة ولا قلقك ما تحشمش مني، قل لي وانا نوريك فيه. ايش جابك ربي؟ صاحبك نسالو 30 دينار توا تخلصني فيهم. 30 دينار؟ وانا شو مدخلني منين باش نجيبهم؟ دبر راسك، ما كنت تقول صاحبك وما صاحبك، توا تكحهم. ما كانش والله لما نمشي نشكي بيك انت وياه لامك والخوك. امي خويا ليه عايشين خالد جنات؟ خالد جنات مازالش خلصك بالكريدي. هيا باجي نمشيو. يا باجي Canal Plus رجعت. وين ال Canal وين؟ تضحك هكا سليمان، طيحت لي قلبي وتضحك. ما قلت ناشط عاد ودمك بارد وفي فورمه، ياك طلعت trois cylindres في ساعة تطيح KO. اسمع ما تكملش على مرمتك، هما ثلاثة عركات هما أربعة، عندي كيف راهو. ها؟ اي يزي بالتبهبير نتاعك، تنتي من كار نفخه تطيح. هاي برا اغسل وجهك برا، هاني نستنى فيك برا. سليمان. oui شكون؟ وقته توا باش تخرج تسكسك في الشوارع بين النصب، في عوض راك عامل تقييلك العباد الكل. ايوه والباجي اللي فيقته اش باش نقول له؟ اش عليك فيه الباجي؟ يكبر وينسى، في ساعة روح اضرب لها نومه قمقومه وقوم مع المغرب قد في ساعة قبل ما يخرج الباجي. وين؟ لازم هبط يستنى فيه اللوط، الله يهديه، لا يرقد ولا يخلي شكون يرقد. شنو هو سي الشباب؟ تتصورك هكا تعطي كلمة لصاحبك وتفصع بيه يكب سعد الصحبة. اها ايا من فضلك ثبت روحك اش تحب، ومن فضلك يعيشك ما نسمعلكش باش تكلمني بالصفة هذه. بسم الله بسم الله. سليمان شبيك قمت تعيط؟ لا لا حتى شيء حتى شيء. كنت نحلم. واه يا اخي مستانس تتكلم وانت راقد، وزيد سياحك قبض مش متاع واحد كان يحلم. باهي ما كنتش نحلم، من فضلك يعيشك خليني نرقد. هكا بعد ما تفجعني ما فماش نوم الا ما تقوليش بيك. يا بنتي حكاية فارغة حكاية فارغة، وتوا كان نحكيها لك نعرفك راه تو تقوم تضحك. امان سلومه تعرفني نضحك عليك انا. يا بنتي الحكاية وما فيها من بكري وانا نسمع في صوتي يكلم فيا. صوتي يكلم فيك؟ اي. تعرف سليمانه انا ننصحك من غدوه تمشي تشوف بسيبي. شفت نبي عرفت ريت هكا قلت لك شي نستاهل اللي حكيت لك. تيزي بركة نفدلك معاك، تشبيك تنغر فيسع. سليمان يلزمك تهز مرتك تفرهدها وتسهرها. ها؟ شكون معايا يا سيدي؟ انا الصوت. دويو خرجها انت، انا ما عادش اسمع كلامك. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، شوف لي حل، شوف لي حل، شوف.